تحتاجين مساعدة؟ لا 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 لا، بس لا تصير بطريقي. يعني ما اسوي شيء؟ ما يحتاج تسوي شيء، لان كل ما تسوي شيء انا لازم ارجع انظف وراك، لان انت ما تنظف مثل ما انا اريد انظف، فبالبدايه انا انظف وحدي احسن. خلصتي؟ اي خلصت، بس لو مساعدني كان خلصت من زمان. وانت تريد تعرف الطريقة اللي تفكر بها المراة؟ انت تدري المراة نفسها ما تعرف الطريقة اللي تفكر بها المراة؟ انت تدري العالم به 18 زليار منظمة مهتمة بالمراة، ما تعرف شلون تفكر المراة؟ الامم المتحدة اجتماعات اسبوعية طارئ انذار جيم بس حتى يعرفون شلون تفكر المراة. وبهالمناسبه رسالة لكل نساء العالم، من تردين شيء من تردن شيء قولن، والله احنا الرجال ما نقدر نفتهم من واحدنا. سالفة نتعشى بكيفك، لا مو بكيفي. انا ادري مو بكيفي، وانت تدري مو بكيفي، والكوكب كله يدري مو بكيفي. فقولي عاجبك بيتزا، انا راح اكل ما عندي مشكلة. قولي اريد فريد باي، قولي اريد فريد مال نبوك اجيب، قولي بس قولي. ومن تزعلين من شيء قولي، والله ما راح اكتشف، ما راح اقدر اكتشف. من اسالك ايش بيش تقولين ما بي شيء، هاي ما بي شيء، بيها هواي اشياء احكيها. واكو ملاحظة مهمة للنساء، الوان الشعر احنا نعرف من عندنا ثلاثة، اشقر واسود واحمر. الاشقر البرغندي بالنسبة لي اصفر. الاسود المزرق انا اشوفه اسود. من تغيرين من الشوكولاتة الغامق الى شوكولاتة متوسط ما راح اقدر انتبه واقول لك على الخير، والله ما راح، انا مو جور عاد.